امامنا، احنا خلينا نتعامل ويا اخواننا شعب بالحسنى. عرفت؟ لا اريد بيتي يندق، ولا اريد سيارة تحترق، ولا اريد مثلا واحد ينصاب. خلونا نتعامل بالحسنى، الناس تستحي مني وانا استحي من الناس، وخلونا نجيب العلوة على النص ونساوي الامور. هسه منا لما انا رتبت الامور ووصلتها للشادر، هو انا مهمة رئيس القوم من يوصل القضية للشادر، بحيث بدون نزاع وبدون خشونة وبدون كل شيء. ترجتني الياويد، قالت لي يا ابو ياسر انت خوش ادمي وانت كذا ونريد منك مونه. قلت لهم ايش تردون؟ قالوا منا وهيك اشتى، واليوم هاي خواتك وبناتك وهذا فما يظلن عند الوادم، افتح لهم بيت من البيوت ها وخليهم يقعدون. قلت لهم ما صديق كذي عم ذن البنات بنات وعيالي يجون ويقعدون. قالوا وياهم الشاي.